بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم على قناة بنت بوعلام. وصفتنا نهار اليوم راح تكون حلوة جافة للقهوة، سهلة واقتصادية في الطويصات ولا في les moules تاع الالومنيوم. نتمنى تعجبكم، تفيدكم، تقدم لكم الاضافة. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. لا تنسوا دعم القناة ب j'aime، commentaire واشتراك. في المقادير نسحق 125 غرام تاع زبدة طرية، عندي الفانيلا، زوج صفار تاع البيض، عندي كاس تاع ماشي معمر تاع sucre glace، سكر رطب، جاوني 85 غرام. راح نحط معاها قريصه تاع الملح، هكذا نضربهم بالضراب حتى ينسجموا هكذا، واللي ما عندوش الضراب يضرب بيد. لهنا راح نزيد 200 غرام تاع الفرينة، زوج كيسان، اللي راح نحط معاها نص كاس تاع المايزينا هكذايا، جاوني 45 غرام. نغربلوها ونحط عليها 8 غرام تاع خميره الحلوى هكذا. نبداو نخلطو في الفرينة بالعقل، نحطها كتلة وحده ونلمها حتى تتلم. هادو مقادير مضبوطة، اللي يحب يدوبلي ولا يضاعف المقادير هذا مكان. نلمو هكذا، هاكو تشوفوا العجينة تلمت. نبدا نجيب الطويصات تاوعي ونبدا نعمر. هاكو تشوفوا كيفاه هاد العجينة تجينا طرية شوية، ما تجيناش يابسة. حنحطوها في، يعني ما تخافوهاش تفيض ولا، راح يلمها ال moule هذاك هكذا. شوف، نجيب هذوك الكويرات نوزنوهم 35 غرام هكذا. اللي ما عندوش الميزان عينو هي ميزانو. نبداو طول نحطوهم في ال moule، هامليك les moules طويصات حتى نكملوهم كامل. من بعد تتنفخ. 35 هو اللي يعني الميزان المعقول. شوفوا حتى نكملوهم. شوفوا معايا البنات، هاد les moules ولا هاد الطويصات انا درت لهم الزبدة وغربلتهم بالفرينه، beurré fariné، d'accord، sinon تلصق. هكذا ندي الحلوة ديالي للفرن مسخون مسبقا ونقصوه، نحطوه في الوسط، نشعلو عليه من تحت ونعصوه. كي نشوفوا les parois هادو بداو يعني يدوريو، يولوا dorés، نشعلو له légèrement من الفوق ونتلاقاو. حلوتنا طابت. لهنا نجيب شوية معجون تاع المشماش، ندير لهم من الفوق هكذا وهما سخونين هكذا، نطلصهم من الفوق ونطلعهم بالمعجون. لهنا نجيب شوية لوز effilé ولا كاوكاو effilé، راح نحط لهم من الفوق هكذايا، يعني وهو المعجون الكاطو سخون باش يحكم هكذا. لهنا الحباب ندوب شوية شيكولا، نحطها في poche à douille ونبدا نطراسي هكذايا، نعطوها منظر الشباب. هاكو تشوفوا هكذا حتى نكملوهم هكذايا. نطلقوا عليهم رشه تاع sucre glace ونشوفوهم ان شاء الله في الشكل النهائي. حلوة الطويصات ولا حلوة تاع les moules تاع الالومنيوم بالمعجون بالشيكولا، سهلة اقتصادية وبنينه. زيناها باللوز والشيكولا، رشينا عليها شوية سكر. هاكو تشوفوا جات ما شاء الله. هاد الحلوة تليق القهوة هكذا، مع القهوة تليق الكاش مناسبة هكذايا. شوفوا معايا كيف جات مع القهوة، شوفوا ما شاء الله عليها، شوفوا ما فيها والو، شوفوا تتفتت تذوب في الفم. نتمنى تجربوها. بصحتكم، سلام.